إسرائيل يسجد إلو أبي بدهيو مقصفت زبان كساب شعب مقصفتي أولو برد وليو ما يوم دمم كوين أنبت أمسيو نتعد شفينو انقرأ نتعد وليسانو حبك بعد نتعد حمام مسيو تقول مقصفت خم كله سألي اللي حجب سلم يبلمو مسألة لوتي معك مزاري إسرائيل يسدد زيادة هاي بلت بالإمام مجيو الجملة تعدون تعدي مت بوري بوري إنسان سد مت بوري مسيو حجي مت بوري مت كلو إسرائيل أو يمكن كابتن مت بوري استهلوا نجار بقي حريدو زداتهم دم كلبي وخمس اللوم نجيبه هذا كي حاسيات بعد سنة حجي أتبدأ بجا هنو هاينو بتدل بجا أتموت نتدل إسرائيل نتبدأ حليبو إلي لهذه إسرائيل توديهم حجي فرعون وتبعهم بسوله بعد كيف سألهم سناب أبلاهم تباهيو كابو وسيهم درار فاسكا وليعون وسيهم كابتا بوتا دينو حجي إزرع على كسبت كريستوس مسألة بزيه بعال فاسكا يوم يقولون يوم سلسي إزرع على نقبل كريستوس بعال فاسكا قبل بزدك مزامتي هذا يقول لهم كيلو دارو نايو نقول كريستوس يوم سليلوه كيلو دارو زبان كتم ممنوع أتجدها بعال كبر بنلمو أرينا تجاره بلو ما هي يكمل هذا مثلا دروا سنة هاي تدارو عداش أيوه أبدا عداش المسيو في السنة أيوه بدي أفسك أيوه ده هرجن نعمونه أيف مسواتي يحيبه بدهيو نجلا يوم لمسولو بوكو أزي حمباشا يو وي دابور نقوله نتي حبس تسرناي متحف حبس تسرناي مسمسولو نتي حبس تزي العيلو باريخو قريتو اللي صراح لسكال سقايو ما أمكو بالعو نتي صواكعا باريخو لويتو إذا راح نفسر دم يمو أنكم سجيو إذا حدث سرعة سرعة ماله حدث سرعة من هذا بس واحد قريب حيقول له يقول له إذا كنت تراك لو رسولي ما حدث سرعة سرعة ماله إذا راح سكال سكال ما راح نفسر دم يمو نزل عالم كعمل ذكرتها يقولوا أنا كعم سحبكم سام حلقة على ماله إلو سبوع دمون بسرناين بروينين سريعو أمسي إسألس بدينا مستفعنا إسألوات سرنا بديناها نتاج تجي إسألوات سرنا نحنا هنا إذا من الذكرتاي وانزل على معلميو قدس بيت كريستياننا معه نازي كريستوس سريعو ذهبنا كابو تتعايش بسمسه نخطي شحن قلن عمل الناس رحبتو تنبر على وعلم ملوك زلاني لكسيان الذي علمي براي مولو عمل ما يقريو الدبر عليو تعاليو نخلو اقرم حسيبو بعلو حجي لي قاوم تبلو السو حريات معصلة أمي قوم ترجع حمص يوم تأمي قوم قبلو قل سرعة كل من البركعة إذا نزل على الدول أنا أقولكم على أنا أملاكهم ويتهم كنسة يقولون حقكم صادق تعالى نتهم مؤمنهم ونحسوا تباهيو يتكريستيان ولا تنزل على سبحان الله باتريارك يتربى إبليس اللي حاسب لهم يعلن كهنات إبليس اللي حاسب لهم يعلن سلمتاي
ويتانا تجبروا سرعاتي نبرخت كل كثير نقبره ስለዚህ እግሮም መስሓቀውን ከዓ ሕብስቲ ኣምሲኡ ወይኒ ኣምሲኡ ባሪሁ ቀዲሱ ድማ ስርዓተ ቅዳሴ ገይሩ ኣቁሪብዎም ምሸት ሓሙስ ስለዚ ክርስቶስ መድሓኒና ብዙሕ ትምህርቲ ተኣምራትን ዝገበረሉ ዕለት ስለዝኾነ ነዚ ዕለት እዚ ከምቲ ዝነበሮ ጌርና ኢና እነኽብሮ እሞ እግዚአብሔር ክብና ይኹን እግርና ምሕፀቢና هذا أسمى التجريب تأثير عبدنا القرب